السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. جهاز غسيل كربوني زي ما احنا شايفين. وحدة فيها مرحلتين أوزون وغاز الهيدروكسي، وتم عمل سيفت بابلر خاص بأعمال اللحام. بنشتغل عليها لحام. هنا إمكانية التقصيب، إمكانية الغسيل الكربوني. طبعا بيبقى فيه سيفتي لو في عربية فيها فلاش باك أو فيها مشكلة في الكهرباء أو فيها مشكلة مثلا بتعمل فلاش باك أو كده. طبعا ده بيحتوي وفي نظام تحت أمان بيفصل الجزء ده خالص كله عن المنظومة بالكامل، فبيفضل الجهاز في حالة سيفتي، ما بتحصلش اي مشاكل فيه باذن الله. ده المرحله بتاعه الاوزون، وهنا بندخل غاز الهيدروكسي. ودلوقتي هنجرب نشغل الغاز على لمبه لحام، واللي بيجرب معانا الاستاذ ابراهيم عبد الله. السلام عليكم. دلوقتي هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونشغل الجهاز بتاعنا هنا. بسم الله ما شاء الله. يا جماعه شايفين؟ بسم الله ما شاء الله. ودي قطعه ستانلس ستيل 316 ال اسباني يا جماعه. بعيد عن الجهاز بقى عشان متوقعش. بصوا يا جماعه. يا جماعه قطعه الستانلس اهي. ادي الجنب التاني بتاعها كمان ما شاء الله. تعالى على نجيبها كده. تمام يا جماعه ما شاء الله لا قوه الا بالله. طبعا درجة الحرارة ما شاء الله الله أكبر، حاجة محترمة يعني. طبعا ده مباشر بدون تقصيب وبدون اي شيء، ده حتى بدون شكل تقصير الغاز خالص. باين. حتى شكل الغاز هيدروجين اهو. هيدروجين بيور، لونه برتقالي. تمام. ودي سفاحة اهي. طبعا سيحت. سمكتها كام؟ دي 1 مللي. ما شاء الله، يعني ده على كان سمكة كبيرة. 316 ال اسباني 1 مللي. يعني مش حديد. وده يعني ستانلس، ده مش حديد، لا ده الحديد ستانلس طبعا ستيل. بيبقى العملية تمام أسرع اهو. شوية. تمام يعني حتى معانا ما شاء الله في اللحام الله اكبر عليه، يعني ايه حاجه محترمه جدا. واحنا شايفين الدرجه بتاعته اصلا عامل ايه. وهنحاول كمان ايه نسخن في النص. في النص يا جماعه مباشر على طول فعلا، نورت اهي. خرمت خلاص. عدت منها اصلا اهي. مم. عدت منها يا جماعه ما شاء الله اهي. اهي ده درجة الحرارة جاية. درجه الحراره عاليه جدا. عالية جدا. تمام تمام. واحنا كمان بنقفل يا جماعه اهو ما شاء الله لا قوه الا بالله. اهو شايفين احنا طبعا الشعلة ما شاء الله قد ايه. اهي حتى في الضلمه. برتقالي مركز. ولما بنيجي بنقفل طبعا مع الهيدروجين بنقفل بسرعة. لازم تقفل بسرعه. وطبعا احنا كده كده في سيفتي هنا، يعني احنا عاملين سيفتي معانا في سيفتي معانا امان اهو. ابراهيم بيولع تاني وبيقفل اهو. دلوقتي يا جماعه كده احنا حطينا غطا صغير نفط ولا تنر. ده تعالى فوق، ده هو باين كده الشعله هنا يا ابراهيم. ده بالتقسيم. كان في حته استانلس وراك اهي. طبعا بقى فيها لون ازرق زي ما احنا سامعين، صوتها اصلا اتغير. القوه بتاعتها زادت جدا عشان الكربون اللي احنا ضفناه. وهنحاول برضو نحط بنزين ونعمل تقصيب يا ابراهيم، ماشي؟ يعني عشان نبين شكل الشعله في الحالتين. خرمت الاستانلس. تعالى كده هنا طب تعالى كده نبين هنا انا كده. خايف لا تقطع تعمل حاجه في الازاز بس. ما شاء الله شوف الطور بتاعها عامل ازاي اصلا. ثانيه. بس هو هتقع على ايدك بس. انا بقطع دلوقتي في الازاز. ده كده بيتسيح.
بيقع على الارض اهو. تمام. طيب عايزين نضيف بنزين، ايه رايك؟ طبعا الشعله ما شاء الله شكلها ضخم يعني. ممكن كده محاولة الحم الاكسدام فيها بقى. برضه طبعا احنا بنجرب في اللحام، احنا كده بالتقسيط صح؟ طب خاصه بتنر. بتنر تلحم الاكسدام. ساح الحديد ما شاء الله على طول. حديد تخين خلي بالك. كتير. شايف النار قد ايه؟ بص منظر النار. مع ان التقسيط بحاجه بسم الله ما شاء الله كتير. تمام. سيب كده الاكسدام لحم مسك ولا مسكش يا ابراهيم؟ شايف قوة النار اصلا، شايف سامع؟ سامع؟ كده لما بتوطي تمام. شوف لما بتيجي تعلي. تمام. طب الاكسدام معاك عمل ايه الاول؟ مسك ولا مسكش؟ لحم طبعا مسك. ما شاء الله. بس ماسك بسيط برضه، بس كويس يا عم احمد ربنا كويس. ابراهيم عبد الله بيلحم اكسدام العربيه بالهيدروكسي بالجهاز. طبعا يعني اللحام على قد يعني مش بس بيتهيألي ما بيبقى عايز تقسيط ده صح؟ عشان ده على الحد بس سيح. طبعا سياح. على فكرة الحديد تخين جدا. الحديد بتاع الاكسدام. مسيح حته هنا. وعايز حديد كمان على فكرة. ايه عايز تقسيط بتاعي صح؟ لا عايز ولا اللي هو السيخ اللي بيتلعب حديد. احنا مالناش في اللحام بقى بس ايه يا عم على قد يا عم. شوية كده على قد يعني. بيتهيألي انت كده بتساعده بس انت عايز سيخ كده سيحت الاثنين مع بعض. بس كده ده الشغل اهي. حاجة الله اكبر يعني ما شاء الله. كبيرة جدا يعني. طولها كام سنتي دي تقريبا؟ اللي انت شايفه ده هي اطول من اللي انت شايفه ده. حاجة بقى اقل. ايه اخبار اللحام يا استاذ ابراهيم؟ شغال الحمد لله زي الفل. تعالى قرب هنا. بص عليها. انا طبعا بسيح الحديدتين على بعض لان الاكسدام عندي كان مكسور وربطه بحته سلكه زي ما انتم شايفين. معلش يعني انا بلحم على قد يعني مش خبره في اللحام ولا حاجه يعني. بحاول اسيح بس الحديد على بعض اهو. هنا هو عايز اكتر. هو عايز حديد، عايز سيخ حديد. ده دلوقتي احنا بقى زي ما احنا شايفين دي نار عادية خالص اهيت. ده بنزين. ده تقسيط البنزين. ده التقسيط بالبنزين. وطي شويه. وطي كمان. نزل كمان كفايه على 10 قوي. تمام. 10 عندك بس. دي النار بتاعته كده بس مش عالي. تعالى هنا قرب كده في جوه بعيد عن النور عشان يبان. ارفع ايدك فوق كمان معلش. ايوه ده كده تقسيط بالبنزين. طبعا الشعله ما شاء الله كبيره. ممكن تعلي كمان الهيدروجين شويه. النار اهي. انا اصلا قوه النار الله اكبر.
كده احنا جربنا معاكم بالهيدروكسي البيور وبالبنزين وبالتنر. ده كان استعراض سريع للجهاز. ده التجربة اهو. ما شاء الله نار قوية جدا. ده كان فيديو سريعا، واي اقتراحات معاكم. ده شكل الجهاز من جوه، وده تصوير سريع اهو. واي اقتراحات معاكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.